ولكم صار لي مدة طويلة في سوريا ولهسه ما جربت الشاكرية. طب يا باطل، شاكرية وبعصام؟ لا هيك كثير يا زلمة. يا قلبي يا قلبي الشاكرية، بسم الله. يا زلمة احس صرت بعصام. حكوا لي هان لازم تخلطه زي هيك عشان تعطيك الطعم الاصلي. يما تطبخيش بالدار يما. اذا جايبين لي معلقه صغيرة، بتعرفوش انه انا بعصام بزبطش هذا الكلام معي؟ ايوه يا زلمة، هاي المعالق الصح، تقدر تخلص الصحن كامل بمعلقه واحدة. يا اخوان ليه خيرية مش هان؟ وين هي؟ صار لي شوي بدور عليها. خيرية وينك؟ يا اخوان مش عارف ليش في بنات جنبي بيعملوا هيك وبيضحكوا. مالك يا اختي انت وياها؟ ترى باكل طبيعي، انا كثير class بالاكل. زي انا هذا موضوع المعلقة مش عاجبني ابدا. حط لي هانا رز، اقول لك حط لي هانا شكريه، بس يصير معكم زي هيك القوام. شو بتعملوا؟ بتدحبروا هسه. بعدين معلم ولك بزبطش تاكلها في ايدك، تعاملها معاملة المنسف. طيب يا ايبو انت كيف قاعد تاكل ومبسوط وتارك الاسطوح لاب بدر؟ ايش اللي تاركه يا زلمة؟ انا باكل عين يمين وعين يسار، هي بتركش شيء مركز عليه. ولك ابو بدر ان صرت زاقتك ببعث لك قطع لساني هسه. بس خالتي اسف اسف ازعجتك والله، معلش ما هيك صوتك. يا اخوان ليه العالم هم بيخجلوا يا زلمة، بتضايقوا من اللي بوكل مالكم؟ ايش هذا يا زلمة؟ جزر، هذا جزر؟ شو اسحب؟ ما عندكش اخوات شباب تخاف عليهم؟ شو ماله هذا يا زلمة؟ طب هي بسحب يلا. تشكل قاسي غلبك، شبعت بطلت قادر اكل، حط لي اياهم سفر يا حبيبي. لا لا طب باخذهم. يا قلبي الاجواء الشامية.